مرحبا، أهلا وسهلا فيكن بحلقة جديدة من يلا نرسم. يلا حضروا كم ورقة أو دفتر، قلم رصاص، محاية، قلم تلوين، وخلونا نبلش. ما تنسوا فيكن توقفوا الفيديو ساعة اللي بدكن لتلحقونا إذا سبقناكن. اليوم رح نتعلم نرسم حيوان بعيش بالبحر وبيتنفس تحت المي، السمكة أكيد. يلا خلونا نبلش. أول شي منرسم شكل بيضاوي بنص الورقة، هيدا رح بيصير الجسم. منرسم قوس جوات الجسم عمالة الشمال تنحدد الراس. عظهر السمكة منزيد جانح عشكل مثلث بهالطريقة، منزيد زيحين جوات الجانح تيزبط الشكل. منعمل نفس الشي من تحت ومنزيد جانح أصغر. كتير منيح. هلأ صار وقت الدنب. السمكة ما فيها تسبح إذا ما عندها دنب. للعين منرسم دائرة مع دائرة أصغر جواتها، ومنرسم شخطة صغيرة تنزيد التم. تقريباً خلصنا. خلونا نزيد تفاصيل على جسم السمكة بهالطريقة. وآخر شي خلونا نرسم كذا دائرة كأنه هوا تحت المي، وهيك بتكون خلصت رسمتنا. يلا خلونا نلون. أنا اخترت اللون الأخضر والأصفر للجسم. الأزرق للجوانح والذنب، واللون الأسود للعيون. انتو فيكن تستعملوا غير ألوان إذا بدكن. خلصنا. كيف طلعت رسمتكن؟ صوروها واعملوا لنا tag على الانستغرام تنعمل لها share والكل يشوفها. وما تنسوا تعملوا like وتعملوا subscribe، وأكيد ما تنسوا الجرس. خبرونا بال comments شو بدكن نرسم سوا بالحلقة اللي جاية. بشوفكن بالحلقة اللي جاية.